كيما ميسيدر، واش تقول لنا؟ اسمع. واش تقول لنا؟ واش تقول لنا؟ راك كيما ميسي، راك شايع. باش راه شايع؟ راك شايع بلي طاح عليك حيط في مؤسسات تاع الدولة في الجزائر وكي تعورت. لو كان جيت كون جات فيكم شوية هكا كي شغل هكا الحنانه تاع طفوله، هكا حشيتها له، جبت له كيما هكا سبيدر مان ولا جبت له nounours كيما هكا مدي جديده، هي مدي جديدة تاع 20 mille ولا، وتحشيها له هكا باش يتحكم معاكم. ايدا ويدا تحكم معاكم parce que ملايكة هذا يعرف، يشوف فيكم كي الشواطين. الله يحفظ يستر. يعني moustache هكا، هذاك شايع، ما خلعتوه اكثر من ذاك الحيط اللي طاح عليه. اقسم بالله انا جبتو له الخلعة اكثر من ذاك الحيط اللي طاح عليه. طاعو جيتو في بلاد تاع قانون، طاعو جيتو في بلاد تاع قانون. اقسم بربي تتحاسبوا، اقسم بالله يتحاسب مسؤول من المسؤولين، parce que هذه مؤسسة تاع دوله. كون دارها مواطن، كنت تقدرت على مواطن وصرا له مشكل كيما هكا، شديروا له؟ تعطوه perpète تاع حبس. بصح هذا المشكل مين خرج من عندكم؟ تمتم لقيتو له حل، بوكي تاع ورد، شوية صحافه، هيا راك شايع كيما ميسي، هيا السلام عليكم. بصح بصحتكم، بصحتكم. مادام كاين شعب، مادام كاين شعب يدخل عندي في les commentaires ويدخلوا عند الناس اللي راهي تهضر على الصح، يدخلوا عندهم في les commentaires يقولوا لهم راكم تسبوا في الوطن عندكم، بصحتكم، parce que لقيتو الشعب راه مسميكم نتوما هما الوطن. كي نهضروا عليكم سما رانا نسبوا في الوطن، نتوما هما الوطن. حنا ماشي مو حنا ماشي مواطنين، حنا حركة وحنا نعايروا في البلاد. سمحوا لنا، غير سمحوا لنا، والسلام عليكم.